غتعمري وقتك وغادي تنظمي حياتك. هذه اول شيء. كتشدوا مشكل وكتبقاو تلعبوا بديك. دابا تخيلوا معايا المشاكل ديالكم c'est كره ديال الخيوط، une pelote de laine، pelote de laine، ياك؟ ومخربقه، وكتبقاي تشوفي فيها، كدير لها بحال هكا: اختي، الطلاق والدراري وقلة الشي وهادي. واخا، نحلوا المشكل الاول. قلة الشي هي اكبر مشكل في حياتك، كنقولها لك، حيت ملي كتكون العاقه مشاكل بزاف كيتحلوا. نجبد هذيك la pelote de laine، ياك؟ عرفتي شنو هي ديك الكركوبه ديال سميتها الصوفه؟ ونجر هذا المشكل. نبداو بالخدمه، لقاي الحل قزيبتك، واللي كيبغي يلقى شي حل كيلقاه. ولا تكونسونطريتي مزيان على حياتك، tu vas trouver une solution pour te faire plus d'argent، حيتاش ديما كاين الحل. وانتم كتبقاو تقولوا ديما كاين المشاكل، كاين ديما الحلول. خاصكم تبدلوا طريقه الهضرة ديالكم بينكم وبين نفسكم. الا بقيتي منك لديتك لراسك كتخربقي وكتروني، لا، نشد لك، شكرا، نشد الكبه ديال الصوفه ونقلب نجر المشكل الاول، وانت غاده كتنسلي كتسلي كتسلي، نحل هاد العقده، زيد زيد.